يابا ودا يتأملون بحر، والله بيهم دفعة هسه يوقعون. You know it's very good idea when I push you from here, just like. Really, nigga? So we are right now searching for a pool and we don't know where to go. This pool near the Warschauer Straße is closed, so everything is scheiße. نهاية هذا الأسبوع طبعا ما كان ما سويت اني فد شغلات كلش خرافية، بس اي طبعا بس طلعت يوم الجمعة على مود اصور لي صورتين. كل مرة هاي الصورتين اصورها timing عندي ما يضبط، لان اول شي تحتاج وقت غروب، ثاني شي تحتاج Straßenbahn. Straßenbahn هو هذا القطار الاصفر مال المانيا. ثالث شي ماكو فد شي اسمه ثالث شي. صدق والله تحكي. صورتها، وحاليا هسه انا حقعد اعدل بيهن. حتشوفون تعديل، حتشوفون time lapse، حتشوفون مكان رحت له.